وهنايا بلاصة زوينة، ولكن الحاجة اللي كتخيب هاد البلاصة هادي علاش الناس كيلوحو الزبل هنا وكيخيبو هاد البلاصة هادي. بلاصة الصراحة شوفوا، بلاصة هاد البلاصة هادي ما كتستحق أننا نكبو فيها الزبل. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم في الصباح جيت لمدينة تازة، وأنا كنتواجد حاليا دابا في واحد البلاصة سميتها باب بودير. باب بودير كتواجد على بعد 30 كيلومتر من مدينة تازة، واحد البلاصة الصراحة اللي زوينة. وإلا كنتي في تازة وبغيتي تجي لباب بودير كتسول على فين جات تازة العليا، راه كاينه تازة العليا بحال قلت المدينه القديمه، وتازة السفلى كاينه في التحت. ولا كنتي في التحت في السونتر فيل كتشد الطوبيس ولا تشد الطاكسي، طاكسي صغيره كتوصل لك البلاصه ديال المحطه ديال الطاكسيات اللي كيدو البودر. راه من تازة البودر كيجيبك طاكسي كبيره ب 15 درهم. واحد النصيحه، الا جيتي في الوقيته ديال البرد حاول انك تجي بكري وتمشي بكري، لحقاش الا تعطلتي. دابا الا جيت جاب الله جيتي لهنا وتعطلتي ديك تار ديك 7 ولا 8 ما غاديش تلقى الترونسبورت. غنضربو دويره انا نشوف هاد البلاصه كيفاش دايره. وهذا واحد الاوبرج باب بودر، جا فواحد البلاصه اللي زوينه تحت الجبل. وهنايا الا كنتي جاي وبغيتي طيب شي قويميله ولا شي طاجين، كاين البلاصه فين طيب. كلشي كطيب هنا قميله ولا كطيب طاجين ولا كدير الشوايه في هاد الغابه. هنا راه دايرين بك غير الاشجار، وبلاصه الصراحه اللي زوينه وكتستحق انكم تجيو ليها. كنصح اي واحد جا للمدينه ديال تازة ما ينساش انه يجي لبودير، لان هاد البلاصه هادي تعجبكم ديال بصح. مكان منتزه اللي رائع، ومكان ترفيهي للقضاء اوقات جميله مع الاصدقاء ومع الاهل مع الاحبه مع اللي بغيتو. كذلك هنا كاينين كراسه باش انكم تريحوا، وكاينه تما طبيله الا بغيت تاكل فيها. وكذلك راه كاين الماء هنا، يعني هنا راه ما يجيش تحنسر في الماء. وهاد البلاصه هادي ما يجيش تحنسر في الماء، الماء هنا موجود. كاين واحد الروبيني هنا غنمشي ليه دابا نوريه لكم. والماء ديال تازة زوين، ماشي بحال ديال وجده، وماشي بحال ديال بركان، وماشي بحال ديال الناظور، وماشي بحال ديال الحسيمه. البلاصه اللي عجبني فيها الماء هو ديال تازة. ما الصراحه الماء زوين، عمرت فيه قرعه وغادي نمشي عاوتاني نعاود نشرب تما نوريكم داك الروبيني فين كاين. دابا البلاصه هذه جميله، ولكن كون صبات الشتاء غتكون اجمل. بلاصه الصراحه اللي زوينه وكالم، جاتني تقريبا بحال الشكل ديال تافوغالد، بحال هكا كالم والجو بارد. راه كاع المدن اللي مشيت ليهم كاين الصاد الا تافوغالد وتازا. هنا باب بودير هنا كاين البرد، وتازا سبحان الله العظيم تازا راه سخونه مزمود الحال، ونلقى دايره بارده. راه داكشي اش لبست هادي، راه كما كنلبس كاع هادي كنلبس هاد التيشيرت. عشاق ديال التريب هاد البلايص كامل تقدر انك تطونطي فيهم. وهنا كاين حداك الماء كاين واحد الجبل ليه، وهنايا بلاصة زوينة، ولكن الحاجة اللي كتخيب هاد البلاصة هادي علاش الناس كيلوحو الزبل هنا وكيخيبو هاد البلاصة هادي. بلاصة الصراحة شوفوا، بلاصة هاد البلاصة هادي ما كتستحق اننا نكبو فيها الزبل. اشنو تقدروا ديروا الا جيتي لباب بودر؟ كاينين بزاف ديال الانشطه اللي تقدروا ديروهم، منها اول حاجه هو الرياضه. تقدر انك تجري، هنا راه البلاصه ديال الجرى. الا كنتي من عشاق ديال الجري، التبانه هذه حتى هي باغي تلعب كره، كاين التيران تما في الله، سير لعب كره مع راسك. عمره كاين تما لابيسين، ولكن هاد الوقيته دايره خاوي تكون عامر الصيف. باغي تطيب، راه كاين فين طيب. تجيب العواد، كاينين العواد، كاين الماء، جيب غير الماونه ديالك وقصي، ما كاين اللي يهضر معاك. باغي تنعس، هنا احسن بلاصه انك تنعس، ما كاين اللي يبرزتك، ما كاين لا طوموبيلات وما كاين والو. احسن بلاصه تنعس هي هادي. اللي عجبك ديرو في هاد البلاصه هادي ديال باب بودر ديرونا. غير واحد الحاجه هو انك خصك تجيب معاك القص، جيبو من تازة. اليوم جيت من وجده دوزت فيها نهار وجيت لتازة، وصلت انا مع ديك 12 المهم قلبت فين نبات، قلبت على لوطيل. و اول بلاصه جيت ليها هي باب بودر، لحقاش واحد السيد هو اللي نصحني بها، قال له ودي سيل تما، واقرب بلاصه هي هادي. انا الصراحه والله ما كرهت تكون كونطونطيت هنا، ندوز هنا واحد 3 ايام، نجيب معايا الماونه ديالي وندوز هنا وقيته هنا زوينه كالم، ما كاين اللي غادي يدرونجي.
الى واحد دبانه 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 اللي برصاتني ما عرفت ما عرفش فين هي. امشي نعوم كما امشي نعوم تحاول اش كاين في البحر. وانا وصل الغابه كاينه واحد الجردانه هنا كاين كراسه ودير هاد الجرده دير دير بها الصور ها هو الصور كما كتشوفوا وكاين الباب ديالها وساده. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up, I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden, I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby, have a taste. All the highs and the lows. No, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never